هي مو إبداع ولا موضوع إنه اختراع، ابتكار، يعني ما فينا نقول نحن عم نخترع، نحن عم نبتكر ومنحدّث وصفات. مرحبا وأهلًا وسهلًا فيكم حبايب القلب والرئتين، جرت العادة نعمل الشيش طاووق ونشويه شوي، بس هالمرّة هي بدي اسوي لكم شيش طاووق مقلي، متل ما سمعت تمامًا مقلي. المقادير نفسها اللي باشتغلها دايمًا لشيش طاووق التبلة، بس راح أعمل شوية تعديلات. قربوا لعندي وشوفوا لي هالشوفة وتعرفوا معي على المقادير. أول شغلة راح نحضّر البهارات اللي راح ننقع فيها صدر الفروج بعد ما نقطعه ونساويه شيش طاووق. طبعًا عندي هون معلقة خل، عفوًا كاسة خل صغيرة وحمض ليمون، وفي عندي هون إضافة جديدة اللي هي الكركم مشان أعطيني لون كتير ظريف، أحط تقريبًا نص معلقة بس لأن الكركم اللي عندي أصلي، وفي عندي هون بودرة بصل كله عبارة عن معلقة، بابريكا، دايما بدهم لكم كتروا شوية بابريكا لأني بتعطي طعم كتير رائعة، معلقتين، فلفل أسود معلقة وحدة، بودرة ثوم معلقة، وأكيد عنا الملح نحط معلقتين لحتى ناخد نكهة لأن الملح هو اللي بنكهه، وفي عندي هون اللبن تقريبا نص كاسة، وزيت الزيتون الإضافة اللي بحبها كتير أنا. هي هي خميرة النقع اللي بننقع فيها الشيش طاووق، شايفين كيف طلعت معنا؟ طبعا إذا في عندكم مضرب يفضل تخلطوها بشكل جيد أكتر كمان بحيث يدوب اللبن مع المواد كلياتها. هيك صار عندي جاهز. هلا راح ننتقل لتقطيع الصدر. الصدر كتقطيع الشيش طاووق مثل ما بنعمل بالعادة بنعمله بحجم مكعبات وبيكون مو كبير ولا صغير متوسط. شايفين الصدر اللي عندي مثل ما حكينا من البداية أنا دايما بدهم باخده من البيم، راح نعمله بهالشكل هاد وناخذ هالحجم. شايفين أحلى هالقطعة؟ هالحجم هذا كتير رائع. طبعا على شكل سيخ بتشوفوا شو راح نساوي. هذول هيك قطع مباشرة بناخذهم على الخمير. راح نكمل الصدرين تقريبا عندي نص كيلو أنا، وارجع فرجيكم شو بدي ساوي المراحل اللي بعد هاي. وهي الكمية كلها صارت جاهزة، وهلا راح نخلطهم ونريحهم تقريبا نص ساعة 3/4 ساعة، ما عندكم مشكلة ساعة، لأني لازم يتشربوا التبلة اللي اشتغلناها. طبعا إذا بتعيفوهم بالبراد كمان لسه لتاني يوم بيكونوا شربوا التبلة بشكل كامل. شايفين شلون؟ بعد تقريبا ساعة ونص من نقع الشيش طاووق صار عندي جاهز، وهلا بدي انتقل للمرحلة الثانية اللي بدها تغير لكم نظرتكم بالشيش طاووق. في عندي البهارات اللي استخدمتها بدي اضيفها فوق. هون عندي كاستين طحين، طبعا هي الكركم، بودرة الثوم، الفلفل الأسود، وبودرة البصل، وأكيد ما بننسى البابريكا. هاي هي عدة التطحين. هلا في عندي هدول الشيش راح تشكهم بالسيخ بهالشكل هاد، طبعا عامل سياخ صغار أنا حسب طول السيخ، يعني بياخد عندي 3 حبات على المرتاح. تمام. وعلى الطحين يا حبايب مطحنة بهالشكل هاد، شايفين؟ نفضة خفيفة ونحطها هون. هاي المرحلة الأولى. راح تستغربوا من هالشيش طاووق وراح يصير عندكم إدمان عليه من كتر ما راح تحبوا طريقته والنكهة اللي راح تاخدوها فيه. راح تشكهم كلياتهم على السيخ هيك بشكل كامل، وبعد منا انتقل للمراحل الثانية بفرجيكم إياها حبة حبة. هاي السيخ الثاني، وهي آخر سيخ يا حبايب، ما تركت فيه شيء أبدا مثل ما لاحظتوا معي هون. هدول طحناهم، شايفين شلون؟ هلا فينا اليوم بهالشكل هاد، بس الصراحة باخذ طعم أطيب وقت بحط المادة الثانية. المادة الثانية كيف بدي أخلطها؟ بدي أضيف فوق الخميرة نفسها هاي كاسة حليب لحتى يصير قوامه مريء شوي، وبدي أرجع أطحنه مرة ثانية في المادة اللي قلت لكم عليها جلاتاون. شايفين كيف صارت؟ هلا راح ننتقل للمرحلة الثانية. هاي هي المادة اللي قلت لكم عليها جلاتاون، موجودة بالبيم بتركيا، وإذا كانت ما هي موفرة فيكم تستخدموا الطحين مرة ثانية دور ثاني. ناخذ القطعة هاي على حالها، نرجع بنغطى هون والطرفين وبناخدها لوين؟ على هالمادة هي مباشرة. هيك صارت عندي أول قطعة جاهزة. طبعا راح ريحها شوي
لحتى أخلص الكمية كلها وباشر قلي. طبعًا هيك فينا نحتفظ فيهم في البراد لتاني يوم أو لبعد بكرة أو لمدة أسبوع ما عندكم مشكلة. راح كمّل الكمية كلها وارجع لكم. بعض الأحيان صراحة بيجينا حدا بدق الباب فبتروق انضياء، بتوقف التصوير بتروح، وبيجينا ضيوف وما بعرف إيش، سكبات حجي كلها سكبات. هاي من ضرائب الشغل في البيت. متل ما حكيت في البداية فيكن تحتفظوا فيها بالبراد لمدة يومين و3 وأسبوع، وكل ما إجا عندكن حدا مباشرةً بتطالعوا وبتقلوّن وبتقدموها لضيوفكن. هلّأ راح نكمّل كل الكمية ونباشر قلي. وهي الوصفة هدية مني لإلكن لأني فعلًا الأكلات اللي في البيت بيطلعوا غير شكل. هاي لستات البيوت ابتكار اليوم بتشوفوه وبكرة راح تجربوه أكيد راح يعجبكم. راح استنى الزيت لحتى يصير. شوفوا هالمنظر هاد ما أحلاه. بس بيحمي الزيت راح باشر قلي، طبعًا مو يحمى على الأخير مشان ما يلتدع. تقريبًا حمي الزيت شوي بس راح أفرجيكم الكيس اللي أخدت منه نوع الطحين التاني. هذا هو مبين عليكم، هذا موجود بالبيم فيكم تاخدوه. اللي عملت فيه هالمنظر هذا. هلا راح نباشر قلي. طبعًا الزيت لسه ما حمي على الأخير. راح نجرب أول قطعتين. سمي بسم الله. مثل ما حكينا ما بدنا إياه ساخن مشان ما يلتدعوا معنا. بدي الفروج يستوي وبنفس الوقت ما ياخدوا لون على السريع. حطينا 4 سياخ مثل ما انكم شايفين. أخذوا معي دقيقتين. لاحظوا الزيت كيف صار يفور عليه هون. راح طالع قطعة شوفوها شلون. شايفين هالمنظر. طبعًا أنا وقت باحكي الاحتفاظ بالبراد قصدي بالبراد من فوق طبعًا مو تحت، مو تبريد عادي، تفريز يعني فيكم تفرزوهم وتنسوهم وكل ما بدكم تستخدموا منهم. أنا ما راح أقلي الكمية كلها، راح أترك شوي لحتى ييجوا باقي الأولاد من المدرسة لحتى أعمل لهم إياها قدامهم. بكل الأحوال راح نشوف كيف راح يطلعوا هدول. شايفين هاللون الظريف لسه ما أخدوا. بنفس الوقت لا تحركوا كثير، اتركوهم ياخذوا لون على هينتم ومهلهم يستووا 5 ل6 دقائق. بعد تقريبا 5 دقائق يا حبايب شوفوا اللون أخذناه. هلا راح نسحبه مباشرة. شايفين ولا أروع من هيك. شوفوا على المنظر. المنظر واللون لحاله يعني عن جد رائع جدا جدا. هدوا النار مثل ما قلنا في البداية ومننزل. بس هدول هلا راح نحتفظ فيهم مثل ما قلت لكم بالفريزر. فيكم تحتفظوا فيهم لأي وقت وتطالعوا منهم وترجعوا تقلوهم. شايفين هاي الكمية هيك راح يفها بالفريزر. الصراحة لأن الأولاد بالمدرسة راح فرزها وبعد فترة راح أقليها وأفرجيكم. هلا راح نكمل قلي. بسم الله. وهي الوجبة الثانية كمان. كل وجبة راح تاكل معكم تقريبا من 4 ل5 دقائق بيكون عندك جاهزة بهالشكل هذا. طبعا ما بصير تاخذ لون كثير، خلي لونه يكون بهالشكل هذا ذهبي. وهي الوجبة هيك صارت جاهزة يا حبايب. علينا جنبها بطاطا وبس. تاكل جنبها بطاطا وكاتشب ومايونيز. شوفوا لي هالمنظر هذا. سمعانين. هلا راح ناكل. سمعانين الهرشة الخفيفة والاستواء. هذا هو سيخ الشيش طاووق الحديث. الوصفة هي يعني أنا ما فيني أقول اختراع، هي ابتكار. يعني نحن كل فترة بنحدث بالوصفات وبتمنى تنال إعجابكم. لهون كان معكم الشيف أبو دياب الدسوقي، وهذا اللايك كتير أساسي. ولا تنسونا من صالح دعاكم. وفيكم تقدموا شو ما بدكم جنب المنة. يعني فيكم تعملوا سلطة، فيكم تشتغلوا مثل حكايتي، وفيكم كمان تبتكروا من عندكم. لهون بقول لكم السلام عليكم، واكتبوا لي في التعليقات شو رأيكم فيها.